الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع لنا إخوانا بعدوا عنا اللهم إن لنا إخوانا شردوا عنا اللهم إن لنا إخوانا الآن في بقاع الأرض يمدون إليك أكف الضراء اللهم استجب دعاءهم اللهم اغفر ذنوبهم اللهم نور قلوبهم اللهم فرج همومهم اللهم نفس كروبهم لا إله إلا أنت اللهم اغفر لإخواننا في بيروت واغفر لإخواننا في اللاذقية واغفر لإخواننا في حلب واغفر لإخواننا في جميع أراضي هذه الأمة اللهم بعزة اسمك الأعظم من جالسنا فيك وجالسنا وصاحبنا فيك وصاحبنا وأحبنا فيك وأحببنا ونظر إلينا ونظرنا إليه اللهم اكشف الهم عنهم وفرج الغم عنهم وفرج الدرب عنهم اللهم
اللهم احفظهم بعنايتك، اللهم اكلهم برعايتك، اللهم كن لهم عونا ومعينا وحافظا وناصرا وامينا. اللهم يا رب يا الله الطف باخواننا اينما حلوا واينما ارتحلوا. اللهم كن لاخواننا في بلاد الغرب وفي بلاد العرب، كن لهم عونا ومعينا وحافظا وناصرا وامينا. والأسحار سجية